السلام عليكم متتبعي المتتبعات ديالي البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو مع رمضان؟ كيف بقيتو مع العيا؟ بسم الله على بركة الله. البنات، هنا عندي واحد الكيك اللي واعره، واحد الكيك اللي خطير كتجي، واحد الكيك اللي خطيره كتجي، شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي طوب، شي حاجه اللي لذيذه. آه كنتمنى تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. بسم الله على بركة الله. ندوزو لطريقة التحضير. هنا البنات خديت المول هو الاول، دهنتو بعدا بالزبده، دهنتو مزيان بالزبده وجدتو هو الاول من حدي مازال ما بديت. غندهنوه، نحاولوا هذا المول ناخذوه، المول اللي بغيتو نتوما ديروه. انا خديت هذا المول هذا، ولكن نتوما على حسب المول اللي عندكم والمول اللي بغيتو تخدموا به. انا عجباتني نصايبه هنا وصافي. هادشي علاش خديت هاد المول. نتوما كل واحد ياخذ المول اللي بغا. انا غنشارك معكم غير الطريقه وصافي. الصراحه شي حاجه اللي كتجي لذيذه، شي حاجه اللي زوينه، واحد الكيك اللي بنينه وكتستاهل التجربه. غدا ناخذ واحد الحامضه، غناخذ غير القشره ديالها. هنا 3 ديال البيضات. دابا ندوزو نبداو بسم الله. عندي تما عندي تقريبا نص كاس ديال الزبده دايبه، نص كاس ديال الزبده ذوبتها في الفران شويه، دخلتها الفران بعد ما دابت شويه لان الحال بارد كي كتعرفوا. دابا تصعب عليا. غناخذ السكر، ناخذ السكر سنيده. عندي هنايا كاس لاروب ديال العنبه، على حسب الحلاوه اللي كتبغوا نتوما. الحلاوه جات هي هذيك، اللي كيبغي كيك حلوه بزاف يزيد. هنا عندي كاس ديال العنبه لاروب، كاس ما عامرش. عندي واحد الساشي ديال الفاني. غندوزو بعدا كي نطربو السكر والزبده، نحاولوا نطربوهم مزيان. السكر والزبده من الاحسن هما الاولين تطربوا. سمحوا لي كنصور معكم داكشي عشوائي، غير سمحوا لي وصافي وقبلوا على التصوير ديالي. كنبغي نشارك معكم شي حويجات اللي كيجوا زوينين. ما شاء الله راه المغربيات كلهم كيعرفوا، كلهم ما شاء الله عليهم كي كنقولها لكم دائما، ولكن كان الحاجه اللي زوينه كنبغي نشاركها مع البنات. هادشي اللي كاين. من بعد ما طرب هاد الزبده والسكر، غنزيد عليهم 3 ديال البيضات. 3 ديال البيضات البنات جبتهم من الثلاجه، خديتهم من الثلاجه كيف بغيت نخدم بها، لان في العشيه كيبغوا الوليدات شي حاجه حلوه. درت لهم هاد الكيكه لان كانت عندي تماره بزاف، درت هاد الكيك بعدا ساهله وكتجي زوينه بزاف. عندي هنا البنات كاس عامر ديال الكوك، كاس ديال العنبه كبير عامر ديال الكوك، عامر مزيان. غناخذوا هاد الحامضه هذه، غناخذوا غير القشره ديالها الفوقانيه. عرفتوا البنات، الكوك والحامض واحد المذاق كيعطي واحد التعليكه، ما نعاودش لكم شي حاجه اللي زوينه. هنا ناخذوا الدقيق وغادي نديرو في المول، نحاولوا داك المول نغطيوه بالدقيق مزيان. من حدي باقا ما خويتش الدقيق، داكشي علاش درت الدقيق، داكشي علاش غلفتو بالدقيق باش داك الدقيق غيشيط منه نديرو في الكيكه نيت. هنا عندي 2 خمارات ديال الحلوى ديال 8 غرام. غادا نخويهم، خويت داكشي اللي ناشف كامل، خويت الدقيق، الخميره، حكيت قشره ديال الحامضه. غندير واحد شويه ديال الملحه، ضروري من الملحه. غنحاولوا دابا نخلطوا، ناخذوا هكايا ونخلطوا غير بشويه بشويه. خلاص الدقيق البنات سمحوا لي ما عطيتكمش دقيق. عندي كاس ونص، كاس عامر مزيان ديال العنبه ونص، كاس ونص ديال العنبه ديال الدقيق الابيض. هنا غناخذوا داكشي اللي ناشف كامل. شوفوا خلطناه مع ديك الزبده والسكر، جاتنا شويه ما تخافوش، راه عندنا الحل. غتشوفوا العجينه جات قاصحه، ولكن شتي ما شاء الله واحد الريحه طالعه منها ما نقولش لكم. هنا عندي نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب بارد، ما سخون ما حتى شي حاجه. الصراحه هاد الكيكه كتجي زوينه، كتجي بنينه،
كتحمر لكم الوجه لا مع الضياف ولا مع وليداتكم. ديك العجينه غنرخيوها بهاد الحليب نيت، ضروري نرخيوها بهاد الحليب. وشكرا البنات، شكرا للتعليقات ديالكم واللي خطيكم، شكرا لكم بزاف بزاف. كل ما كيتبع الفيديوهات ديالي وكيتفرج فيهم وكيخلي لي التعليق، شكرا لكم البنات. هاد الكيكه في الصراحه دائما كي كتكونوا شعلتوا الفران ملي تقربوا توجدوها يكون الفران شعل من الاحسن، شعل ونديروه ناقص. دابا هنا جيت معذبه باش نصور معاكم، غنحاول نقلب. شوفوا غنتعذب باش نصور معاكم. ندور الجهه اخرى. شوفوا كي غطيت المول، بهذه هي النصيحه باش ما تلصق لكمش دائما الكيك. غطوا داك المول مزيان بالدقيق، من التحت دهنوه بالزبده احسن من الزيت، وحاولوا تدهنوه تغلفوه بالدقيق من الفوق من الزبده. ما غتلصق لكمش كيكه كما بغات تكون خفيفه قاصحه، ما غتلصقش. شوفوا القوام ديالها كيفاش جا، الله يا البنات ما شهيتكم فيها. الريحه فيها واعره والمذاق فيها واعر منها. في الصراحه المذاق ديالها واعر من المنظر ديالها. البنات ننصحكم عندكم انتبهوا الفران. انا عندي الفران ديال الضو ومشيت كنقضي شغلي، من رجعت لقيتو طفى عليها. ومره البنات كتجي طالعه بزاف وكتجي منفوخه، ما كتجيش هكا. شوفوا ما شاء الله كي جات غزاله في الصراحه. الفران البنات يكون على 150 160 درجه، سمحوا لي. انا شعلته من التحت ومن بعد عاد رجعت شعلت شويه من الفوق. هي شعلوا عليه من التحت ومن الفوق ونقصوا كيجي احسن، ولكن لا بغيتو نقصوا على من التحت وشعلوه وخلوه يسخن. قد ما سخن قد ما الكيكه كتطلع بالزربه. ولا بحال هكايا ملي ديروها وهي الفران سخون ما تحلوش عليها، وانتبهوا الفران يطفى عليها. بصراحه كتجي طالعه كتجي زوينه. والحاجه اللي زوينه فيها هي واحد التعليكه كتجي فيها، والكوك مع الحامض شي حاجه اللي هي زوينه، كيعطي واحد المذاق واحد البنه اللي هي زوينه. من الفوق زوقتها غير بطريفات ديال الحامض، ورشيت فوق منها واحد شويه ديال النيسلي. عندي نيسلي كان في الدار، درت غير قطرات هكا وصافي باش تزيد تكمل ديك التعليكه وتكمل ديك التسقيه. وشكرا لكم البنات، وللي خطيكم عليا متتبعين ديالي متتبعات. كنتمنى هذا الفيديو يكون لقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. شكرا لكم وعواشركم مباركه. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. اليوم راني مرخيه البنات، ما قدرتش في الصراحه نمونطي نحط لكم هذا الفيديو، ولكن قلت ضروري ما نغبر شيء. ومح عليكم تنحماق عليكم نخليكم هنايا. ما تنسوش تبارطاجيو وجيم. يلا بسلام عليكم.